مبدع خلوق حسيني أينما ذهب، أبياته تستحق أن تكتب بماء من ذهب. يا ابن اخوي، يا ابن اخوي حسين سهم الصوباك، يا ابن اخوي حسين سهم الصوباك، هو بن بسمار كاسر له ضلع. يا ابن اخوي حسين سهم الصوباك، هو بن بسمار كاسر له ضلع. انا وانتم الشاعر امير الفياض. وطن بيك الحسين وبيك عباس، وطن بيك الحسين وبيك عباس، وعلي الكرار ويا الكاظمين، وسامر الحبيبه وبيت الامام، ويمكن بيك يا برم الزكيه. وطن عين الامام تباوع عليك، وبارضك يا غالي المرجعيه، كل هذا واصدتك توقع بيوم، لا والله تبقى ويا الثريا. الحضور الحسيني الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعظم الله لكم الأجر بمصاب سيدي مولاي أبا عبد الله الحسين وأهل بيته، سائلين الله العلي القدير أن يتقبل هذا القليل ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. بس الهدوء الأخير، صلوا على محمد وآل محمد. قبل الطف قراءة بسيطة. من ترجع الموصل، من ترجع الموصل نحسب حساب، ما نخلي الربط بيدين الأحزاب، لأن سنتين وأكثر نرجع ردود، ونضحي بشباب ونطل رقاب، وأمي وأمكم تفرع من جديد، وعلى الراحة وعلى الراحة وتظل توزع الثواب، وهم 4 سنين نقلها حياك، وهم 4 سنين نقلها حياك. رحنا احنا انتخبنا هواية أحباب، بعد يمكم بقت، بعد يمكم بقت، والمحبرة تريد اصبع كون ما يوصل للانياب، والى سبايكر ومن ثم الطف. وين قبوركم يا اهل النهر وين؟ وين قبوركم يا اهل النهر وين؟ عشكم لسه فارغ وامكم الطش، ما يوبلك يرجع ريشكم يوم، وتفرح فرحة الفرحان كلش. تدرب موتكم بس القهر وين؟ تدرب موتكم بس القهر وين؟ لهسه عيونها ويا الباب تفرش، وحتى قليبها وتندعي بكل شوغ، بلكت على ساعة وليدي يغبش. تدرب موتكم بس القهر وين؟ لهسه عيونها ويا الباب تفرش، وحتى قليبها وتندعي بكل شوغ، بكل شوغ، بلكت على ساعة وليدي يغبش. يا اخواني نستكم كل العيون، يا اخواني نستكم كل العيون، القبل من البكي ما قام ترمش. وين تروح هي تزوركم وين؟ رادت بس قبر وبماي وترش. صلوا على محمد وآل محمد. على لسان سيدي مولاي عبد الله الرضيع يقول: يا ابويا العطش كاتني ولا ماي، يا ابويا العطش كاتني ولا ماي، ومن عين الرقي يبكي ولماي رسالة توصل لعمتي. يا ابويا يا ابويا العطش كاتني ولماي، ومن عين الرقي يبكي ولماي رسالة توصل لعمتي، والمن ولمي ضمن ثوب ذكرى وهاي هي. وجيت تمددت بويا واجرباك، وادرب نار المخيم، وجر بيك اقعدك ردت من ثوبك، واجر بيك شجر ومسلب انت على الوطية. اتى ابا الفضل العباس الى الامام الحسين طالبا منه اذن القتال فابى. وبعد ان سمع حديث العطش يجول في الخيام اتى طالبا منه ان يجلب الماء فقط. كرامة وحبا لأبي الفضل العباس صلوا على محمد وآل محمد تليق بأبي الفضل العباس. بختكم بالعطش والجربة ينذال، بختكم بالعطش والجربة ينذال. اجا وقال للحسين اذلي بس ماي، ترى دقات قلب سكينة يا اخوي تقرا الفاتحة وبنبض عماي عماي. راحوا بينة شمس الله على الكون، راحوا بينة شمس الله على الكون. ورقية تقول هسه يعود الفياي، وبالخيمة الحكي بي نهر موجود، ووحدة تهد الاخرى بكافل الجاي كافل الجاي. وكان عبد الله فز وحاله مرعوب، بالك عم ظهر النخلة رماي. هد الجربة عمتي ووالدي شلون، وحس طلعت حرارة بنحر اي هاي. عمي وطلع ايده وصاح عباس، هاك بساعة يا عباس يمناي. اجوا عبالهم عطشان ملهوف، اي عطشان بس عباس مو ماي. اجوا عبالهم عطشان ملهوف، اي عطشان بس عباس مو ماي. وراح حسين، وراح حسين بس رد بعد 70 سنة ببضع الثواني وظهرت الشاي. وصاح بصوت عالي وسمعت عقول، هالناصر معيني يقوم وياي. نبط شريانه والكاروك روجات، طفل حسين حاله يصيح اي جاي. معاجز سوى بالطف عمره انفاس، مو على الخال ثلثين على عباس. ودشال الحسين وصاح يا قوم، شربت ماي لابن وردة الياس. ومن صار اللي صار، ومن صار اللي صار، ومن صار اللي صار وشابك حسين، رد عبد الله لمه بحرقة احساس. اريد ان خادمك عبد الله مولاي، واتلقب باسمك وارفع الراس. يرفع راسي يا مولاي قل ماي، عطشت انت واكيد الماي قل ماي. اجا العباس قل من انت، قل ماي حسبتك حرمه روح منال ميه. والسلام.